لو قلت لك انه اليوم رح اخذك بجولة جوا جزيرة، رح يخطر ببالك اول شي انه هالجزيرة بنص المحيط، مزروعة شجر ونخيل، وفيها على الاغلب كوخ صغير بيطلع منه دخان، وقدامه في قارب. يمكن هي الصورة التقليدية المرسومة عندك، بس اليوم رح غير لك كل هالصورة، ورح اخذك بجولة جوا جزيرة ما بتشبه اي جزيرة تانية، ممتعة وغريبة مثيرة للفضول، مليانة تاريخ واثار، جمعت كتير من الحضارات قبل آلاف السنين، تعرضت للحروب واثارها السيئة، بس مع كل هالشي قدرت تحافظ على جمالها وتاريخها المهم. اليوم أنا بجزيرة المتاحف ببرلين. أنا حلو، إذا وصلت لهون لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة، ويلا على جزيرة المتاحف. أكيد عم تسأل حالك كيف يعني جزيرة موجودة بنص المدينة؟ بس دقيقة، رح جيب كاس المتة وانت جيب مشروبك المفضل، ورح نكفي حلقتنا مع بعض. بالمناسبة المتة هي عشبة موجودة بأمريكا اللاتينية وخاصة بالأرجنتين، انتقلت لبلادنا أيام هجرة السفر برلك، ولليوم أنا وكتير ناس عم نتوارث هالمشروب وعم ننقله من جيل لجيل. بلا طول سيرة وخلونا نرجع لموضوعنا. ببساطة سموها جزيرة لأنها موجودة على ضفاف نهر شبريه بنص العاصمة الألمانية برلين، وجزيرة المتاحف تحديدا موجودة بالجزء الشمالي من هالجزيرة، وتضم 6 متاحف متنوعة: متحف بودي، متحف برغامون، المتحف القديم، المتحف الحديث، المعرض الوطني للتراث، وهون بلدة فورم. كل متحف فيها عبارة عن عالم بحاله، منشوف فيه فن وعمارة وتفاصيل متميزة كتير ما منشوفها بمتاحف تانية. بيجمعوا كمية ضخمة من الآثار اللي بترجع لحضارات وثقافات مختلفة يوصل عمرها لأكثر من 6000 سنة، مثل الحضارة البابلية، الكلدانية، المصرية والرومانية، آثار مأخوذة من كل أنحاء العالم. بس السؤال اللي على طول بيخطر ببالنا، كيف قدروا ينقلوا هاي الآثار من موطنها الأصلي؟ مثل بوابة عشتار اللي نقلوها من العراق لمتحف برغامون يلي كان هو وجهتنا الأولى. المتحف اسمه برغامون نسبة إلى مذبح برغامون الموجود فيه، بيزيد عمر هالمذبح عن 2000 سنة. هو عبارة عن تذكار بيتكون من آلاف القطع المرصوصة جنب بعض. بس برأيي المعلم الأبرز بهالمتحف هو بوابة عشتار، يلي بتكون هي الوجهة الأولى للزوار وأكيد لإلنا. خلونا نحكي شوي عن هالبوابة. بالقرن السادس قبل الميلاد بنى الملك نبوخذ نصر مدينة بابل الموجودة بالعراق، وقرر يبني مدخل لهالمدينة لأنها كانت من أكبر وأجمل المدن بوقتها، فبنى بوابة عظيمة وسماها بوابة عشتار. هالبوابة اللي كانت لحد وقت قريب من عجائب الدنيا السبع وتحفة فنية ما حدا بيختلف على جمالها. لما بتفوت بالمتحف أول شي بتشوف ممر طويل طوله أكثر من نص ميل تقريبا، بيسموه طريق الموكب، مبني من حجارة حمراء وصفرة جميلة جدا، وسموه بالموكب لأنه كان يمر فيه موكب بيحمل تماثيل الآلهة وبيحتفلوا فيه ببداية السنة الجديدة، شي بيشبه احتفالات رأس السنة بوقتنا الحالي. وبنهايته منوصل البوابة الرئيسية المعروضة بالمتحف، بوابة رهيبة وجميلة كتير بيوصل ارتفاعها ل 30 متر، انبنت بأحجار بتشبه السيراميك باللونين الأزرق والأصفر، مرسوم عليها رسومات لحيوانات مختلفة، وكل رسمة بتعبر عن آلهة معينة. فمثلا رسمة الأسد اللي متكررة كتير ترمز لعشتار اللي هي إله الخصوبة والحب والحرب والجنس، واللي سميت البوابة باسمها. أما الرسومات الثانية مثل الثيران الصغيرة فكانت تمثل آلهة الطقس، والتنانين كانت ترمز لإله مردوخ وهو إله بابل القومي. بس مثل ما موضح بالمجسم الصغير لبوابة عشتار إنه لسه في بوابة أكبر من البوابة المعروضة بالمتحف، ولما سألنا إنه ليش ما أنا معروضة قالوا لنا بسبب حجمها الكبير ما قدروا يعرضوها واحتفظوا فيها بالمخزن الأرضي للمتحف. طيب السؤال اللي الكل عم يستنى جوابه، مين عطاهم الحق إنه ينقلوها من العراق
لبرلين. بالحقيقة تم اكتشاف البوابة بالتدريج على مدار سنوات طويلة من قبل فريق من الخبراء الآثار الألمان. بيقولوا إنه المدخل الرئيسي المعروض تم اكتشافه عام 1902. ظلت البوابة بمكانها لحد الحرب العالمية الأولى، واللي سقطت فيها الدولة العثمانية اللي كانت مسيطرة على العراق بهداك الوقت، وخضع بعد العراق لاحتلال بريطانيا. بس ألمانيا ما تخلت بسهولة عن البوابة، وفاوضت بريطانيا على إنهم ياخذوها وينقلوها لبرلين، وهذا اللي صار فعليا. يعني شيء بيشبه السرقة إذا ما كانت هي السرقة بحد ذاتها. للأسف ما كانت البوابة هي الشيء الوحيد اللي انسرق من الحضارات القديمة، بس الغريب بهالمرة إنه الطريقة اللي انسرقت فيها يلي ما بتخطر على بال حدا. بالواقع ما في شخص بشوف البوابة وبتوقع الطريقة اللي نقلوها فيها، لأنها ضخمة كتير فمستحيل نقلوها مثل ما هي. بتقول المصادر إنه الخبراء الألمان فككوها قطعة قطعة ورقموا كل قطعة ونقلوها بصناديق منفصلة وبعتوها على ألمانيا وجمعوها بالمتحف وأعادوا بناءها مرة تانية بالشكل النهائي اللي انتو شايفينه. بتخيل لو حدا قرر يمثل هالقصة كفيلم كان رح يحطوه بالبوكس أوفيس. ¿Qué vamos a robar? بصراحة بوابة عشتار ساحرة كتير وبتستحق كل هالاهتمام. كل تفصيل فيها بياخدك لعالم تاني، ما بتقدر تمر على أي تفصيل صغير مرور الكرام. بس كان لازم نطلع لنكفي جولتنا بمتحف برغامون ونشوف مسلة حمورابي المعروفة، واللي تعتبر من أهم التحف التاريخية يلي تركت لنا إياها حضارة بلاد الرافدين. مسلة حمورابي هي عبارة عن وثيقة قانونية كتبها حمورابي لينظم فيها شؤون البلاد. المسلة من فوق بتبين إله العدل الشمس هو بيسلم الراية للملك حمورابي الواقف قدامه، وتحت مكتوب نص القانون اللي شرعه حمورابي يلي هو العين بالعين والسن بالسن. بتقول المصادر إنه هالمسلة ما حقيقية والأصلية موجودة بمتحف اللوفر بباريس، بس ما حدا بيعرف على الأكيد وين المسلة الحقيقية والأصلية للأسف. من حضارة بلاد الرافدين رح نسافر مع بعض للعصور الوسطى ونشوف فنون عصر النهضة الأوروبية بالمتحف الأحلى برأيي بتصميمه الخارجي اللي هو متحف بودي. سموه بودي نسبة إلى ويليام فون بودي، أول مدير استلم رئاسته بعد عملية ترميم شاملة صممه المهندس الألماني إرنست إبرهارد على طراز عمارة الباروك الجديد. المتحف موجود شمال الجزيرة ومبني على شكل شبه دائرة، وفوقه فيه قبة كبيرة حواليها الكثير من التماثيل المتميزة. بصراحة المتحف لحاله من برا تحفة فنية، فما بالكم من جوا. من جوا بتكون من 3 أجنحة رئيسية: جناح الفن البيزنطي، جناح النحت، وأخيراً خزانة العملات يلي بتضم 500,000 قطعة من عملات إغريقية ورومانية وعربية قديمة. بالحقيقة الجناح اللي كان له النصيب الأكبر من زيارتنا هو جناح الفن البيزنطي. بيحتوي الجناح على أكثر من 1700 قطعة من بداية القرون الوسطى حتى نهاية القرن ال18. يلي بيميز هالجناح عن باقي الأجنحة هو القطع اللي بتعبر عن العلاقة بين الدين والفن، وخصوصاً في العصر البيزنطي المسيحي. الجناح مركز على الأعمال الفنية بالشرق المسيحي وتحديدا القبطية المصرية من توابيت وتماثيل منحوتة، وما بننسى أكيد الفسيفساء اللي بتذكرنا بالفن البيزنطي بالمحاكم يلي لهلا معتمدينه ببناء الكنائس المشرقية. الجناح غني كتير بالقطع المهمة، بس خزانة المرايا كان لها أهمية خاصة تماما. ميز الخزانة بالمنحوتات الدقيقة وكلها منحوتة بالذهب، وخلفيتها المصقولة باللون الأزرق عطيتها فخامة مختلفة. أكيد خزانة بهالفخامة في وراها قصة. حسب الأقاويل بأواخر عصر الباروك الدوق ويليام اللي هو كان دوق ساكسون ميرسبرغ بهداك الوقت طلب من المصمم مايكل يوبنهاور تصميم خزانة مميزة لزوجته شارلوت وتكون على الطراز الريجنسي الفرنسي. فعلا صمموها وبنوها بهالشكل الرائع. بالنسبة لرأيي الشخصي لمتحف برغامون ومتحف بودي، فأنا عن نفسي حبيتهم كتير. فيهم تنظيم ونظافة واهتمام بكل قطعة أثرية، وهذا بيعطي لكل زائر إحساس بأهمية القطع اللي سافرت فوق البحار والمحيطات لتوصل لهالمكان. وجد بحيي القائمين على هالمتحف، مو لأني أنا ببرلين وهن ببرلين، بس فعلا مميز وفيكن تزوروهم وتتأكدوا من كلامي. بالحقيقة جولتنا بمتحف بودي خلصت، بس على الأكيد جولتنا بجزيرة المتاحف ما خلصت، ولسه قدامنا متاحف كتيرة عم تستنى نستكشفها ونعرفكن عليها. واستنوني أنا حلا بفيديو جديد الأسبوع القادم، ولا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، تكتبوا لي رأيكم بالتعليقات، وكمان تابعوني على الانستغرام. سلام.